أهلا وسهلا، مرحبا بكم معايا اليوم في فيديو جديد على قناتكم سناء شانيل. كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم غادي نشارك معكم حقيقة أو عراضة مهم غادي تكون فيها مقدمة لعبارة على لي في دو بريك شلاضة. غادي يكون اللحم يعني في فران مرافق مع خضار، المهم غيكونوا بزاف د الحوايج، فخليكم معنا فيديو. فهنا غادي نمشي انا وياكم باش غادي نجيبو الدجاج، فخليكم معايا باش نوريكم من غادي نجيب الدجاج. فهنا كما شفتوا وصلنا للمكازا اللي كنجيبو منها الدجاج، فهو كيكون مذبوح 100% حلال، والدجاج ديالو يعني بلدي كيجي زوين، ماشي بحال هادوك ديال لي مكازا يعني لو كلير. فكيكون ماشي دجاج ديال تحمارة الوجه، فكيكون داير بحال البونج. راكم عارفين الناس اللي راهم اوروبا راه غادي يكونوا عارفين هاد الكلمه اللي كنقول. فهنا كما شفتوا يعني مكازا اللي هي كبيره، كتمشي كتكوموندي الدجاج شحال ما بغيتي، يعني التقاده اللي بغيتي. وكما شفتوا كيكون فيها البيض، كيكون فيها الدجاج على القياس اللي بغيتو، 2 كيلو يعني 2 كيلو حتى 3 كيلو. وكذلك كيكونوا فيها الجنحين بوحديتهم، كيكونوا فيهم لي كويس بوحديتهم، حتى منين هذوك الدجاجات اللي كيكونوا ديجا مضروبين يعني غير شي شويه مقيوسين وداك الشيء، فكيكونوا بثمن اللي كيكون شويه منخفض على الدجاج يعني اللي كيكون ما مقيوس لا والو. فبصراحه يعني انسان هنا في اوروبا لا بغا يدير شي حاجه، فبالنسبه للدجاج ديال لي ماغازان فماشي دجاج اللي غيحمر لك الوجه. فهنا ديت الدجاج، ديت اوسي البيض. فخليكم معنا فيديو معكم التشرميله اللي غادي ندير الدجاج محمر يعني بالتغميره، واحد التشرميله اللي كتجي بنينه. بالنسبه للدجاج غسلته، درت له الحامض والملحه. فبالنسبه للتشرميله هنايا كاينه بصله، كاينه القزبر ومعدنوس، الثومه. صافي كنطحنوا كل شيء مع بعضياتهم كما قلت لكم. كاين البصله، كاين الثومه، كاين القزبر ومعدنوس، وكاين اللب ديال الحامض مصير. فمن بعد ما طحنتهم درناهم هنا في هذه القصعه هذه، ودرنا سكنجبير البصل الخرقوب وشويه ديال الزعفران على حساب الدجاج باش يجينا ملون، وكنديروا شويه ديال القرفه والملحه من طبيعه الحال. فكنشرملوا ديك الدجاج مزيان من بعد ما غسلناهم من الملحه والحامض، خصو يطرقدوا مزيان في الملحه والحامض. صافي غادي نشرملوهم بهاد الشرميله هادي وندير لهم سيلوفان وندخلهم الثلاجه. من الاحسن هادشي كله يدار في الليل، يعني بسوايع قبل ب5 سوايع 6 سوايع قبل ما يطيب، باش كيجي الدجاج شارب كيجي لذيذ. حنايا هنا غادي نخليوه يعني ليله كامله حتى الصباح، عاد غادي نطيبوه ان شاء الله. انا غادي نشارك معكم واحد لي سيغار اللي كيجيو لذاذ بزاف بالشامبينيون. فكما شفتوا هنا درت البصله مع ورق سيدنا موسى ومع الثومه، راس ديال الثومه، وغادي نقليهم مزيان حتى تهبط البصله. هنايا شديت يعني صدر ديال الدجاج يعني البلون بولي كما شفتوا، قطعته طريفات رقاق، وغادي نزيدهم على هاد البصله من بعد ما هبطات لنا ونحرك مزيان. من بعد غنزيد عليها لو تايم يعني زعتر ماشي الزعتر،
الزعترة، غنزيد الملحة والابزار والخرقوم. هادشي اللي غندير في هاد لي سيغار. غندير غير هاد التوابل، غندير الزعترة يعني والو دايم، وغادي ندير البزار، وغادي ندير الخرقوم والملحة من طبيعة الحال. هنا غادي ناخد شامبينيون، يعني تقدروا تاخدوا شامبينيون سورجولي كما خديت انا، ديكونجليتو وقطعته، وغادي نديرو فوق الدجاج من طبيعة الحال، اعصروه شويه من الماء. وتقدروا ديروا داك لي شامبينيون اللي كيكونوا في لي بواط، يعني شامبينيون باري كيكون ديجا مقطع ناضي، كتصفيه ولا تنشفوه في ورق نشاف يعني سوبالا صافي، وكديروه مع الدجاج كيتقلى حتى هو. فهاد لي سيغار كيجيو غزالين بزاف، حتى اللي ما ردش البال كيجيبوا الله كياكل لي سيغار ديال الحوت ولا هذا كيجيو غزالين بزاف. كما شفتوا فيه بصله مشحره، فيها الدجاج والشامبينيون، وهنا سلقت شويه ديال الروز باش غادي نضيفو عليه فكيجي غزال. بالنسبه لورق سيدنا موسى كتعطيها واحد النكهه زوينه لهاد الشهيوه ديالنا. فغادي نخلط كلشي، نخليه حتى يتقلى، من بعد غنضيف له الروز. فبالنسبه للروز ما تضيفوش بزاف، يعني خليو الدجاج والشامبينيون غالب على الروز ديروا غير شي شويه. من طبيعه الحال غادي نذوقوا على حسب الملح صافي، وكنلويوهم في لي في دو بريك على حساب سيغار. لوندوما ولا لاغد ليه في الصباح من بعد ما طيبنا الدجاج في المرق، المرق اللي كيشاف درنا فيه البصله بكثره مشلضه مع الكبده، خلينا الدغميره ديالنا كتقلى باش طيب معلكه. هنا اكوتي سلقنا بطاطا صغيره اللي غنرافقوا بها اللحم، من بعد غنصوطيوها مع الشامبينيون وشويه المعدنوس، وكذلك خيزو حتى هو سلقناه، وهنا كذلك مطيشه اللي غنطيب. فهنايا من بعد ما صايبت المائده على هذا الشكل هذا، فدرت المريندلات هكاك مع البيصلات. هادو لي في دو بريك اللي قلت لكم قليناهم، بغيتو ديروهم في الفران ديروهم فمقليين، كيجيو زوينين كيجيو مقرمشين. فهنا بالنسبه للشلاضه اللي فيها الخيار، فيها لا طوماط سوريس، فيها لافوكا، اكيد الخس من التحت، فيها البيض السمان، فيها الفرomاج موتزاريلا والزيتون من الفوق. فبالنسبه لي سيغار اكوتي. وبالنسبه للطبق الثاني فهو كيجي على هذا الشكل هذا، اللحم في الفران يعني مشوي، ودرنا مع خضيره مش يعني صوتي مع شامبينيون، يعني بطاطا مع الشامبينيون، خيزو كذلك البروكولي. فكتجي طاوله على هذا الشكل هذا. والطبق الثالث اللي هو الدجاج المحمر اللي ضروري كيكون في المناسبات، فالتغميره يا سلام، فصراحه جات زوينه رائعه. فكنتمنى هاد الافكار هادو تستافدوا منهم حتى نتوما. وهذا الديسير اللي صايبناه على هذا الشكل هذا كما شفتوا، نوعنا يعني درنا شويه من الحاجه. كنتمنى الافكار ديال هذا النهار كما قلت لكم يعجبوكم. فاكيد ملي كنبغيو نعرضوا على شي حد فكنحيروا شنو نديرو. كنتمنى هاد الافكار هادو يفيدوكم وتستافدوا منهم، يعطيكم فكره حتى نتوما. وغادي نقول لكم حقكم في الجنه. وهنايا كما شفتوا يعني هنا الزميطه اولا سلو كل واحد شنو كيقول له، فصايبناه على هذا الشكل هذا، يعني قديناه في التبصيل، حمرنا اللوز، رمشناه ودرناه من الفوق وقطعناه على شكل يعني مربعات. هذا الكاطو اللي كومونديتو يعني في ميزون، فعجبتني هاد لا ديكوراسيون، طلبت من السيده هي اللي دارتها. فالكاطو كذلك كما شفتوا يعني شكيلات زوقنا بهم الطبيله هكا. مائده اللي هي عاديه، يعني بنادم كيحلق شي شويه باش كتبان المائده اولا الطبله.
فاكيد ما كاينش شي عراضه اولا شي مناسبه بلا روينه كما شفتوا. فاكيد ما صورناش غير الحويجات اللي زوينين، فصورنا حتى الكواليس اللي خارج الكاميرا كما شفتوا. فهنا كل حاجه غادي نردها لبلاصتها، وان شاء الله روينه كلها غادي تسالي. فكنتمنى لا فيديو ديال هذا النهار تعجبكم وتنال الاعجاب ديالكم. شجعوني بلايكات ديالكم باش ندير لكم فيديوهات اكثر. فخليتكم فرحة الله حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. بسلامة عليكم.